يقول الشاعر رشيد الزلامي رحمة الله عليه، يقول يا صاحبي ما للمشاريه داعي، قدام تفرض شرهتك شم يمناك، مشاعري ما هي بنقل إجماعي، أجمع بها حكيك وأسوي سوياك، العام قلت إنك طويل الذراعي، واليوم بسحب كلمتي وأتحداك، دافعت عنك ولا نفعني دفاعي، وسويت لك قيمة وكبرت مركاك، ومدام كل اللي فعلناه ضاعي، ما في شي نطلبه غير فرقاك، بعد كشفتك يا ردي المساعي، مالك على نواجب غير ما جاك، صديت عنك وحان وقت الوداعي، والدرس درسك والخطايا خطاياك، اليوم خليتك مطب صناعي، أمر وأنت معترض وتعداك، وحنا وطينا فوق روس الأفاعي، وش لو ناقف عند مثلك وشرواك.